أهلا وسهلا بكم أعزائي المتابعين في قناتكم هذه. المرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس فضلا وليس أمرا، ودعمي بلايك وبارتاج الفيديو. جديد قضية أشرف حكيمي والفتاة الفرنسية بعد التهمة الموجهة للاعب المغربي أشرف حكيمي من فتاة فرنسية التي تعرفت عليه في منصة التواصل الاجتماعي وخصوصا الانستغرام. تقول: تحدثت إلى حكيمي ثم قام باستدعائي إلى منزله بعد علمه بسفر زوجته إلى الإمارات، وقام حينها باغتصابي مستعملا أصابع يده. وفي جلسة المحكمة طلبت المحامية أشرف حكيمي من المحكمة عرض فتاة فرنسية على الخبرة الطبية لمعرفة ما إذا تم اغتصابها من طرف اللاعب أم لا، فرفضت الفتاة عرضها على الخبرة الطبية. قالت المحكمة متابعة في حق اللاعب أشرف حكيمي وتمتيعه بسراح مع وجود ضمانات. إن قصة أشرف حكيمي والفتاة الفرنسية ما هي إلا مكيدة وخطة مدبرة ومحكمة من جهات تريد التحطيم وتشويه وابتزاز هذا اللاعب والزج به في السجن. إخواني أخواتي، المرجو دعمي في القناة ببارتاج ولايك بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.